Hello, صباح الخير لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. غنتلاقاو هاد النهار فيديو جديده pour vous dire هاد يومين وانا كنكون غنفيلمي وما كتبش. alors pour vous dire اليوم نهار السبت عندي اسماء جو بونس كتعرفوها اسماء اكسسوري شوب اسماء السلاوي. غنخلي لكم انستغرام ديالها هنايا لقيتونا كاسين كنوجدوا لي كريم باش تموتوا عليا بالضحك يعني مازال في الروينه ديالها بالحيط نوريكم واش كنصوبوهم. خليتو نتوما ما عندناش مغرفه دونك ديكو خديت هادي نتاع لا كويزين تاع مالك باش كتلعب بها باش دايرين باش جالسين كنصوبوا لي كريب للفطور. غولي شيري الوغ لقيتوني كنماكيي اي ديرنييرمون كتقولوا لي بزاف ليلى شنو هما لي برودوي اللي كتخدم. عرفتي تخلعت بانت شي حاجه هنايا سنقول شكون هادي مي شنو هما لي برودوي اللي كنخدم سورتو في الماكياج كوتيديان ديال كل صباح. الوغ اول حاجه سكو كنتراسي حجباني كنتراسيهم بهذا نتاع بينيفيت اللي هو سي لو برو بانسل. دونك هذا لا ريفيرونس ديالي انا سي 3. الوغ اون فوا جو لي تراس كنجي وكناخذ هذا سي لو برو تونز دونك هذا سي لو 3 دي وكناخذو في لا تانت نيميرو 2 سي تو سامبلومون باش نفتح شويه حجباني حيت الا عقلتو الوقيته اللي كنت دايره لي ماش باش ما يجيوش حجباني مغلوقين بارابور لوجي. جو سي با واش تبان لكم لا ديفيرونس با فريمون ما بايناش هكا مي تو سامبلومون كنعطي غير اون بوتيت كولور ديال الحاجه الاولى. pour la base pour le teint كنخدم جوج حاجات كل نوبه وحده. الوغ الاولى كنخدم هذه اللي هي هذا ليك لا مينوت نتاع كلارانس فريمون زوينه بزاف وكتعطي لو تان كتعطي ان بيتي تيكلا لو تان. لا دوزيام اللي غادي نخدم هذا النهار هي هذه نتاع ايت كوسميتيكس باش ناخذ ديرماكول نتاع ايت كوسميتيكس سي اون سي سي بلس. وعلاش اختاريت نخدم هذا النهار حيت تو سامبلومون كاين الصد بزاف وشمش بزاف وفيها اس بي اف 50 اللي عندي انا سي نوترال ميديوم. دونك انا هاد لاطانت هادي جاتني مغلوقه حيت جو لي با تيستي سي لينا اللي شراتها هادي مي جو بونس كو ملي غادي نكون ان بتي بو بلوس برونزي بلو برونزي غادي تجيني مي دابا جو تروف انها كتجيني شويه مغلوقه بارابور لا كارناسيون ديالي مي سي با غاف واخا داكشي كنديرها. لي زوين فيها سي كو كدير سي فول كوفريج سا فو دير كتغطي مزيان لي امبيرفيكسيون. المهم فريمون اون كوفرونس زوينه بحال ما ديري ان فون دو تان ايبي مي هي سي جوست اون سي سي كريم. بالنسبه فين غتلقاوها بون انا هادي من لي زيتازوني دونك جو بونس اسماء عندها دابا نسولها لكم تو طالع. سي با واش بان لكم الفرق في لو تان شتيو بحال كيتماتيفيا شويه وخلاص. كاينه بور لا بو انا اللي عندي بور لا بو نورمال هادي لا تروس ديال اسماء حدايا هي عندها بور لا بو عندها هادي بور لا بو غراس ولا بو غراس فيها اس بي اف 40. بيان سور ما خاصكمش دوزو على حجبانكم لان كتكونوا يلا صوبتوهم. فوالا انا جو تروف كا سي بيان. يمكن لكم تابليكيو ان انتي سيرم شوز كو جو في با ديجا على باس كاين الصهد هاد النهار. بور شعري درتلو لو كور لالا هو اللي بوكلتو به هاد النهار حيت ملي كيجي الصهد جيم بيان يكونوا لي شوفو ان بتي بو اوندولي. انا على با جو سوي كونتر السيشوار جو بونس بركه. غادي نجي غناخذ غير باش نبودري شويه وجهي جيم با يبقى لي ديك صراحه ما كيتلصقش بزاف مي بون هكا احسن لينا. عندك ايد كوسميتيك كتبيعها؟ بيان سور صافي قلت لهم راه وليس ديالك وديالي. فوالا تسناو فهمتي. ما انا جو بونس الكور لا خاصك ديريه واش عارف مزيان شويه فهاد راه قاسي ما هادو ما غاديش يتبوكلو حيت انا ما غاديش يتبوكلو لي مزيان حيت علاش كنستنشرو. المهم جو بودر ان بو. المهم حنا كنتماكياو في 5 ايطاب كل ايطاب كاين واحد لابوز مع لي زونفون. انا صوبت حجباني ودوزت عاوتاني لا بودر بالذكاء. المهم جو سي با غيكون بالكم فرق مي فريمون في لو فيزاج بهادي نتاع ايت كوسميتيكس لو تان كيتونيفيا. واش بالكم فرق ديال الطون ما بينه وبين اسماء عرفتي كتباني تعرفوا الطول شحال فيك 71 ما بيني وبينك مسطره 20 سنتيمتر. ما كندوش لعيني الا ما صوبش الا ما كملتش لو تان ديالي جو سي با بوركوا مي هكا دايره. غناخذ هذه نتاع كلارانس ديجا كانت عندي وحده اللي كيتي ان بتي بو كانت هرسات لي كنت كنخدمها بزاف مي دابا خرجت هذه سي لا كوليكسيون جديده ديال ليتي. فو فوايي سي ان برونزور بلوش ها هو لومبالاج ديالها وهذه اي تري تري جولي
Alors, ensuite غادي ناخذ هذا ديال النقص. هذا c'est juste la شي صغير le petit miniature. ولا فيه اسي. فيه اسي انا جو تروف. دونك غناخذ غير هاد لا تانت هادي اورغازم. شتي راه خرجوا لا كوليكسيون اورغازم نتاع نقص. غادي ناخذ هكا اون بيتيت باليت. انا عندي هادي نتاع شارلوت تيلبري. فوالا فيها جوست هكا 4 كولور. جيم بيان لي كولور ديالها سي دي طون نوتر وغادي نخدم دو كولور سي جوست بور افوار ليكلا العيني. Le but c'est pas انني je vais creuser le regard ولا غادي ندير شي حاجه pas du tout, c'est juste pour avoir un petit peu d'éclat وصافي. مي دابا هادي ما عندي كندير نوريكم ابري سي كيسكو سا فا دوني. فوالا شتيو فريمون سي تري بو. اي هذا سي مون ماكياج جورنالي وكنخدم ديك لي دو باس كو سو سوا ايت كوزميتيكس و ايت كوزميتيكس فريمون زوينه بزاف بحال اللي قلت لكم لان فيها اس بي اف 50 ça veut dire مع هاد الصاد هذا en même temps vous faites la protection بحال اللي كديروا ايكران سولار et en même temps le teint il est unifié. فوالا دونك دابا بقى نزيد غير عكار ونخرجوا وغادي نساليكم في بروكسل بحال اللي غادي نسالي جو مابيل اسماء. نسالي اسماء تنقول نسالي بعدا ماشي نسالي اسماء. فوالا هادي 4 العشيه حيت فريمون هاد النهار يفي تري شو 32 دوغري وكنا كنتسناو انه الشمس تنقص شويه بوغ شعري بعدا نوري لكم كور لا فيت وريت لكم شحال هادي مي جون بروفيت انكور اون فوا حيت عند اسماء كيتباع هو هذا سا سي بور ادولت ودرت هذا النهار لو كور لا بور مالك. انا نوري لكم. الوغ مالك كنت كنديروا لها في الصيف اللي داز لا ماشي الصيف في الاول ديال البرد جافي اريتي حيت كيخص تبقى شعرها فازك وهانتوما درتوا لها هذا النهار تشوفوا لي بوكل ديالها. دونك بور الناس اللي عندهم لي زونفون بلي شوفو بوكلي جو فو كونساي فريمون انكم ديروا لهم. شوف فيا حيت كيبقاو لي بوكل شادين. خليك ليلي تي توت بال ماشي بون لي شيري فوت جون بروفيت واحد لو بلا كيعجبكم ان فيت كنت كنوري لكم في انستغرام سي لو كارباتشو ولا اللي هو لو رولو دانفيرس. بون انا جو المونطر مي سي ان بلا كو جادور اللي كيعجبني. قلت طونك دابا غادي نوجدو ها انا طونك دابا غادي نوجدو غنوري لكم مي فريمون ما خاصوش شي حاجه واو مي لي بون. دونك نمشيو عند الكزاك بالنسبه للبنات اللي ساكنين في بلجيكا. ça s'appelle le rouleau d'Anvers. C'est عباره عن لحم c'est de la viande اللي هكا اللي ما طايباش. je pense elle est un petit peu fumée. غتكون un petit peu fumée ياكي voilà ما طايباش mais elle est un petit peu fumée. soit ça s'appelle carpaccio ولا هنايا في بلجيكا c'est rouleau d'Anvers. انا كناخذو من عند اميلو اللي كاين في سكاربيك. فوالا تم بيان دير لك بزاف ولا شنو 3 بركه. Voilà, je fais ça. Je prends toujours la roquette اللي كندير معاه. La roquette بالعربيه كيعيطوا لها ريكولا. En fait هي اللي كيكونوا لي بالعربيه شنو؟ ريكولا ولا شي حاجه بحال هكا. يس كنديروا لها شويه ديال الابزار. Du parmesan râpé من الفوق كتجي très bonne. المهم اللي عشاق الفرomage فينير كنجيو كنزيد لها الزيت. هاد القرعه هادي الا عجباتكم راها كاينه عند كازا لو ماغازان كازا ماشي كازا. اهم حاجه اللي ما خاصكمش تنساو هي شويه ديال الملح هكا من الفوق. فوالا ديال عشاق القهوه. انا بديت القهوه مني بديت الخدمه من بعد لو كونجي دو ماتيرنيتي ديالي. فريمون كنت هذيك هي اللي كتخليني نبقى شاده النهار كامل. عطيني انتي هي اللي كتخليني نبقى شاده النهار كامل باش نخدم. واحد الحاجه سكو فو سافي با دونك جو دي هنايا officiellement à partir du mois de juillet ça veut dire هاد الشهر اللي غنشوفوا فيه لا فيديو غنولي نخدم طون بلان. ça veut dire جماعه نكون خدامه et je pense que ما غاديش نبقى très présente في يوتيوب بحال اللي كنت شحال هادي. je vais essayer quand même mais le début غيخلي ان غيكون عندي moins de temps pour faire le montage moins de temps pour filmer les vidéos. ما يبقاش نهار الجمعه في الدار اللي كنديروا فيه الميناج كنديروا لي كورس كنخرجوا نقضيو داكشي كامل كلشي غادي يولي نهار السبت. et puis voilà j'espère vraiment انني je pourrais le faire. Non, j'ai pas le choix. Ouais, j'ai le choix. Je peux toujours prendre 10 mois باش ندير le congé parental ديالي encore plus
باش نخدم اون 4 5 مي جو بريفير نخلي ديك لي 10 موا من نحس براسي عييت، حيت ابخي دابا عامين وانا خدامه يلا 4 ايام في السيمانه. جو سون انني جي ريبري و ان فيت سي سكيفو كون tu as un bébé 4 5 mi-temps fais-le mais à un certain moment كتقولي اوكي ça fait je me sens en forme ونخلي ديك لا ريزيرف النهار اللي غادي نعيا فهمتيني. المهم شوفوا شعري راه يبس بارابور قبيله فوالا. انا نشرب قهوه باش نخرجوا لان هذه 4 وباقي ما خرجنا. واسماء جايه لبلجيكا وعمرها ما جات لبروكسل ومازال ما شافتش بروكسل كي دايره، شافت غير الدار ديال ليلى هي اللي شافت. عاود عني ديالي. الوغ لي شيري احنا هاكتو بون جو فو بريزونت لاتوميوم بحال اللي كنقولوا هادي التور ايفل ديالنا. فوالا دونك ديالكم عاليه. المهم هادي سي اون فوا جو سي با ان فيت هادي كان ان موزي دو سيونس ولا شي حاجه و سيتي باغمي زعما لي بريزونطاسيون اي دوكو بقات هنايا كاينه في هاد البلاصه هادي اللي فيها بروكسل اكسبو. فوالا هادي ملي تجيو لبروكسل خاصكم تجيو نتوما حداها وتصوروا حداها. بون لي شيري هنا فين تيكونوا ديك لي زيكسبوزيسيون عرفتي تيجي ديك سماب اكسبو اللي كيخيروا يجهروا بدوزيام فوالا تيكون هنايا. هنا كاينه اسماء والقرينات. Tu veux la photo حبيبه؟ وي بنتي بغات ندير لا فوتو. بون وعاد نكمل لكم. ناس دارت تصاور نتاع اكريفان نتاع شي وحده زعما كتكتب الكتوبه. Tu es toute jolie حبيبه ديالي خليك ليلي. ايناس elle a eu de bonnes notes, c'est la fin de l'année scolaire ياك. يلا اجي على ديدا هوب je t'aime. اي دونك قلت لكم هنايا كاين لو سينما كينيبوليس دونك هو السينما الكبير اللي عندنا في بروكسل. لا ماشي دابا حبيبه. اي فوالا دونك هذه البلاصه نتاع لي بارك ديكسبوزيسيون دونك فين ما كانت شي اكسبوزيسيون ديال مونديال تيكونوا هنايا. الوغ لي شيري دابا اون في لا غروند بلاص جمال الفنا تاع بروكسل هي هادي. كوكو ايناس. الوغ هنايا فين كانت كاينه لا ميزون تاع فيكتور هوغو صراحه جو سي با سي لاكيل واش كانت في هاد القنت هذا ولا في الجهه الاخرى. اي هنايا كاينه هادي سي لا ميري تاع لو سونتر ديال بروكسل. اي ان فيت لا بيرسون اللي لاركتيكت اللي كان دار هادي اون فوا ملي سالاها من البني اون فوا ملي سالا جو مغابيل بلو دو ليستوار جو في اسيي دو شيرشي مي المهم انتحر من بعد لانه دار ان تروك كي نيتي با اسيميتريك فوايي ما كانش دارها مقاده. اي بي فوالا سي تري بو. عرفتي ديك لا ديكوراسيون كلشي هكاك اون دوري سي بو. باسكو باغي كاين ان بوتي فيستيفال هنايا ولا شي حاجه دابا با فيستيفال حلقه. الوغ لي شيري يلاه دخلنا دابا مشينا كاينه اون فيت مي فريمون نسيتكم كاملين نتوما بالكاميرا بداكشي كامل. بناتي كيدابزو ولاو كيدابزو كغا. انا كنتي تحبني زعما ملي تيكونوا مقاربين كنتي تحبني ملي تيكونوا مقاربين كيدابزو مي هادو كيدابزو واخا 5 سنين ديال الفرق. دونك قلت لكم مشينا كلينا في واحد لو ريستورون سميتو ووك ديناستي. il est super bon vraiment الماكله زوينه فيه ان ووك بواسون اي تو. صافي نسيت ما كملت لكمش لا فيزيت نتاع بروكسل حيت يفوزي ايبر شو هاد النهار. سيتي واحد 35 ولا ان فيت سكرومبلتي سايتي اينا شفتي مالك شفتي c'était affiché 42 degrés vraiment il faisait super chaud mais bon وريتكم بعدا ديجا لا غروند بلاص ما عمري ما وريتها لكم اي وريتكم لاتوميوم اي بي فوالا هذا هو النهار معنا. دونك يلاه دخلنا دابا هذه 10 ونص غنديروا واحد اون بوتيت روتين سوان لان مع المكياج كوم ما تكرفش على وجهنا. نديروا البنات ينعسوا هي الاولى. فو مونطري اجي فان جورني نوريكم شعر مالك. اجي كيكا اجي لينا ستوب فوالا شتيو لي بوكل دونك هذا بلو كور لا اللي وريتكم زوينه خليك ديري